اقول لك بويه، وصلنا هاي النقطة مال الشرطة، تسجل بيها تتطوع، مو تفشلنا. لا ابوي، ما فشلكم، انا سبع. ولك شنو سبع؟ شو جاي تقاطعني؟ امشي يلا يلا ابوي، طب اريدك ترفع راسي. ابوي ما ادبرها، طب وياي. ولك ما تدبرها؟ جا شلون من ساعة هناك تقول لي سبع؟ اني امشي، طب يلا طب، راح نتانيك هنا احنا. اهلا ابني، تفضل. السلام عليكم سيدي، سيدي جاي اخدم الوطن انا. تخدم الوطن؟ بطل. والله بطل. والله بطل. والله بطل. اسم بالخير حبيبي. اسمي جويسم. جويسم، عافية جويسم. جويسم، اذا اجوك خمس ارهابيين وعندك خمس طلقات، شو تسوي؟ سيدي، هم خمس ارهابيين وعندي خمس طلقات، سيدي اصليهم صلي. عافية، بطل. زين، واذا اجوك 10 ارهابيين وعندك رمانه وخمس طلقات، شو تسوي؟ اذا جوني 10 ارهابيين وانا عندي خمس طلقات ورمانه، سيدي اشمر رمانه على الخمسة، وذولاك الخمسة اصليهم صلي. والله انت سبع. بطل، سبع. سبع. زين، واذا جاك 50 ارهابي و50 طيارة وعندك طلقه واحده، شو تسوي؟ سيدي بس طلقه واحدة احطها براسي وافجره، شنو بس جويسم بالدولة؟